الدنيا هذه هي سنة الحياة. قلت لكم كانت رشقة surtout les photos، تتصور وتقارع هذوك les photos كيفاش غادي يخرجوا والغاشي ودير الكولا وكاع، راك فاهم، تقارع تورك وكاع. دروك سماطة، دروك التليفون، ها ورانا بالتليفون دروك، كاش ما كان لا كيبان سامطة. ولا كنا نتسلفوا صواره، كاين اللي تكون عنده صواره يسلفك صواره، تشري pellicule. ايوا ça dépend، des fois يخسروا التصاوير، يحرقوا. هذه كي يكون واحد مقيني، راك فاهم، يكون واحد لاكين، اي التصويره تخرج مدرحه، راك فاهم العسل كيفاه. ايوا c'était la belle époque، وقت الزين عمره لا عاود يولي. حنا عشنا، حضرنا واحد الايام زينين، راك فاهم العفسة كيفاه. وهذه هي سنة الحياة، كل واحد و l'époque تاعها، واحد و l'époque تاعه. كنا في l'époque تاع مازال هضرنا شوية على النية، فاهم. هاد ال génération تاع الستينات، السبعينات، فاهم، الثمانينات، حتى التسعينات. ça y est، من التسعينات غادي ça y est، ça a beaucoup changé، فاهم. حنا حضرنا، كانت النية وكانت ايوي نعطوها للدار نضربو فيها طعيمه تاع الميمه. يا خويا يا خويا توحشنا طعيمه، نعطوها نيشان. توحشنا طعيمه وحينك، طعيمه بالكروطه ماشي حاجة léger. الناس كاع دير النهار الاول كاع دير الطعام، ولا دير la plupart يديروا بركوكس، خاطش الانسان ال corps تاعه يكون عندك ما قادرش روحك، فاهم. déjà انا j'ai pas envie زعما ناكل، والله العظيم. قبيلة كليت كاطو، ايا ومن بعد كليت شحال حبه تاع gâteau، اي c'est bon، زعما قادر ما ناكلش normal، نضربو فيها بصح طعيمه زعما راها في قلبي، طعيمه راها في قلبي خو، طعيمه بالبن بارد. ياهو خاصها فاكهة معاها، تمر كاين دلاع، دلاع ما شريتش، j'ai pas pensé مع الدلاع تاع كي جي ضرب طعيمه هذيك مع الدلاع، ديك اللقطة تاع في علامة، راك فاهم. ما راحت لي من راسي البارح، ما درتش حسابي، ما نسيت، ما شريتش، معليش. Jardin voilà. انا نقول لكم شوية اجواء العيد les déserts، c'est نقصرو نديرو في زوج تاع les vidéos ولا ثلاثة تاع les vidéos ان شاء الله باذن الله. نقصرو معاكم هنا، متوحشين البلاد وكلش باش تشوفوا شغل، نعطيكم شوية السياسة حشيه ثاني، نسيو نقصرو ان شاء الله باذن الله l'après-midi مع عشية، نسيو نقصرو شوية تشوفوا اجواء العيد مدينة سيدي بلعباس. ولا كاين اللي خدام ربي يقدره، كاين اللي طيح له خدام على بالك. كاين انا فرونجه تاعي راه خدام، قبيلة عيطت لي الدار تاعه، سقسيتها قلت لها ماش حدا، قالت لي لا خاطش نهار يجي الصباح طاحت لها مسكين خدام. donc كاع اللي راهم خدامه وكلشي طيح لهم خدامه، اللي راهم de garde ورجال الامن وكلشي، الله يقدرهم ونقول لهم صحة عيدكم من هذا المنبر، وكل عام وانتم بالف خير. طاكي واعرة تاع طيح لك خدام النهار الاول تاع العيد، واعرة واعرة واعرة، فاهم. surtout عيد كبير، اللي يبغي الحومات وصوالح يبغي يشوي شوي واعرك، فاهم. mais bon هذه هي العمل تانيك عباده، عمل تانيك عباده. المهم les DZ، اش نقول لكم؟ نقول لكم à tout à l'heure، à toute كي ندخلوا للدار نقصروا معكم شوية. à toute les DZ، السلام عليكم. دير تشيشه. بكري كانوا يديروا تشيشه ما ياك. جداتي الله يرحمها كانت دير تشيشه وزعتها واه. شتي؟ تشيشه بصح حنا مع ميمه كلش كي تصبح لهم الماكلة تاع رمضان حريره وكلشي. وجداتك هنا ثاني زعما هذوك la même chose بصح يزيدوا معاها صوالح اخرين، بيفتاك. ايوا من بعد انا كي رديت داري كلشي عام نهار العيد ندير الطعام. ميمه مسكينه الله يرحمها ويوسع عليها، ناقة كدير بالكوكس. ميمه دير درك على بالك تما. تفكرت الدار، تفكرت والله يرحمه كان يبغي الطعام، يبغي الطعام نديره هنا، الله يرحمه. الله يرحمه ويسع عليه. كان يبغي الطعام مسكين. الدنيا هذه ما كان والو. يبغي الطعام ويبغي الحريره. كي درت هنا الحانوت هذاك في الدار، يجي يقول لي بنتي نبغي غير فيه حريره، ما يعيش فيه قوده في الدار كلشي غير حريره. شكون ندير له كروطه توفيق. توفيق هذا تاعها ولا هذا طبيس تاعها هذا؟ لا صغير عليه. فيه؟ لا ديري لها فيه هذاك، ديري فيه هذا خير. هكا ولا نقص له؟ لا مليح مليح، ديري لها كروطه، يبغي كروطه هو. يبغي كروطه. سقيله هو. انت درت لك الجمر في ال bouillon تاعك. يا ها قلصتني ما بوبيه بال bouillon تاعي، ها هو الطبسي تاعي انا. هيا تكاكيتي مو درتي لي الجوع. يجي حار، انا نبغي حار طعام. sinon ندير لها الهريسه. ها؟ قلت لك الدعوات ماهاش كيما بكري. يا حسرة هما. العيد كان الصباح هذا جاي هذا ماشي، دوك ولاو les portables. تليفون واه نيشان نيشان والله لا نيشان امو. les messages ما يخسر عليك والو، يخسر عليك message. غير ولادك بالك. لي زعما يديبلاصو يديبلاصو، c'est vrai والله لا نيشان امو. نيشان والله لا نيشان. شوية تبدلت العيد تشوف الناس باز مبدلين. كاش الناس دايرين كاطو كاطو وطباسه دايرين فوق السربيته، داك راهم يشرب كراطين دروك تاع الكراطين مقليات قهوة هذاك. قال لي لا انا في الكرطون ما كانش هذيك تاع ديال الجاره وجار تهول. الدنيا تبدلت ماشي كيما الدنيا كيقول، الدنيا تبدلت بزاف. سيبو هكا جا عند المقبرة يبيعوا النعناع ويشربوا التمر. عند المقبرة صداقه صداقه. لا كان يبيع زعما يشري. واه الناس تشري صداقه باش تصدق. كانوا غاشي داخل في المقبرة. اليوم الوطن la police. ايوا كان يصدقوا هكا التمر. صح زعما le charme مشى. c'est fini. صح راهم يزيدوا غير راهم يروحوا. التقاليد معيا وباه يردوا التقاليد، والتقاليد شوية. او كي شابه نواضر. خاصها نواضر ولدي. راهم عندها نواضر. عندها جبدهم جبدهم لها. جبدهم لي ولدي كاروطه. اوه تاكل كاروطه سلم عليا. لا ماشي شابه. ماشي شابه، تاكل كاروطه روح تفطر معايا. ماشي دروك؟ ماشي دروك. واه ماشي دروك. غتراه يلعب مع المهدي. مع المهدي وليندا. المهدي قال لي طاني ناكل. واه. كنت ندير الطعام قال لي ميمه. واه. راه يحمى. واه. السكر. قالك ما ديريش فيه السكر. كليت الطعام هادي؟ راه تطعي. ها درت لك المرقه؟ بصحتك خويا بصحتك حبيبي بصحتك. ليندا ضربتي القايمة؟ راه دير لك الميمه، راه دير لك القايمة، راه غاية. طعم عيني طعميه. طعيمه طعيمه تاع الميمه، وخر يدك وخر. خاي. ايوا هاي شو هاي زوقت لك الميمه الطعيمه، هاي شو. اوه كي شابه ياكل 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 ما مش كابويا هو يضرب ياكل الحمص ثاني دير له شي حمص. اللحمكم اللحم ما ياكلش، ما يبغيش، هو ما يبغيش اللحم. الحمص يبغي. نفطروا انا وليدي وكنا تصاوير، راني جاي في الاشياء تفكر الصوار. كولا كولا عند الصوار. كولا لا كولا donc c'est fini. غير les portables. كنا perroquet، شكون اللي عندها صواره كنا نتسلفوا صواره. وإذا كان عندك خضر خضر شابة تاع داها عمي داها ودا كاكيات ودا صوالح تاع لي قدامو تاع قدامو. وهذيك الكوضر تخدم وكلشي. تخدم وغادي تدير تصور. Eh oui, c'était la belle époque. الحمص. هذا با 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 با. ايوا الطعيمه تاعي ها الروه تاعي وحدها هنا. شوف كرافس، شوف كرافس في الطعام c'est très important. ما يكونش كاين كرافس كي اللي ما درنا والو. شوف كي راه حامي، شوف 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 بيه بال تاعه. voilà زاد امني والله العظيم زعما راني شبعان كي شغل فاهم، mais غير راني نزوق. يا خويا يا خويا نحمد الله عز وجل على هذه النعمة وبسم الله. حسنا طعيمه يا محاينك. بسم الله. Ça rappelle les souvenirs effectivement de la crise des Gilets jaunes. Il était d'abord question de la taxe carburant. Puis فرنسا راهم خربشة. Et ce que fait le مازال هادو gilets jaunes و gilets orange. que la question de la retraite, il y a bien d'autres sujets. Finalement, les عندهم problème تاع sont en train de répondre à l'exécutif. تاع retraite ولا مش عارف شرا صارين. Que non seulement il y a خلوطه كبيره. فنطيح في les vidéos. d'autres sujets. Cette agrégation des colères est assez نطيح في les vidéos تاع الاخر راهم خربشة عندهم فرنسا. jusque dans l'allocution du chef de l'État, parce que dans les thèmes qui seront abordés par la première ministre pour celle قلت لكم خاص غير الدلاع. feuille de route, ça sera mercredi. البن حاضر. Les thèmes التمر حاضر. du chef de l'État et les thèmes que va reprendre la première ministre, ce sont tous ces thèmes طحشنا ajoutés طعيمة. de manière à quatre. L'ordre républicain et la justice, donc l'accès à la ضربنا justice, السلطة. la sécurité, le progrès, la santé, في l'éducation, السحور انا نبغي السلطة في السحور. la transition écologique, تاع مرقة. le travail, le lobbying كي شغل تستناه ولا تستناه بالفرح والسرور. Les Français veulent des résultats sur la vie quotidienne. Et c'est ce qu'essaye de faire les بالصبر والسرور. ces quatre thèmes, et c'est ce qu'a essayé ولا بالفرح والسرور. le chef de l'État. On va essayer de mettre en place des thématiques concrètes pour que votre vie. بفارق الصبر. Le problème, c'est que تستنى بفارق الصبر. زعما مني ضايع راني نهضر n'importe quoi. existait déjà بفارق الصبر تستنى هذا الطعيمه هكا الصوالح وكلشي. La Non. vie chère, il y avait déjà ces sujets, le travail qui ne payait pas assez, il y avait déjà ces sujets. Merci beaucoup, Anne. On va se quitter. المهم les DZ جمعة مباركة وصحة عيدكم. بغينا نقصروا معاكم شوية. Trois policiers parisiens sont en garde à vue et sont soupçonnés وتحياتي خالصة إليكم عقوبة العام الجاي إن شاء الله وغير الصحة الله يحفظكم les DZ. Casque la semaine dernière, tous les و à tout في كاش فيديو واحد أخرى إن شاء الله. هاي السلام عليكم. Blandine Daline.